السلام عليكم. عليكم السلام. احسن الله عزاك. الله يجزاك ورحم خير. الله ميتكم وعظم الله اجرك. احسن الله عزاكم. الله يجزاك خير. هلا. عظم الله اجركم. الله يجزاك خير. احسن الله عزاكم. الله عظم الله يجزاك خير. اجركم. هلا والله. تفضلوا تفضلوا. عظم الله اجرك. جزاك الله خير. واحسن الله عزاك ورحم الله ميتكم. جزاك الله خير. عظم الله اجرك ورحم الله ميتكم. جزاك الله كلنا خير. جزاك الله خير. كلنا ماشيين على هالطريق. اي والله. جزاك الله خير. احسن الله عزاكم ان شاء الله. جزاك الله خير. جزاك الله خير. القهوة يا ولد. الا المرحوم كيف توفى؟ حادث والله. الله يرحمه. الله. الا الحين بسألك، السيارة تالف ولا تلحقون بها الصناعية ما تصلح؟ الله يرحمه. الله يرحمه، والله انه غالي علي. اي والله. ادعو له بالرحمة. الله يرحمه. الله يرحمه. ادعو له بالرحمة. الله يرحمه. لكن والله اني خابر ماكينتها نظيفة ما شاء الله عليها، ما شاء الله. ادعو له بالرحمة. الله يرحمه، انا ماني قايل شيء والله. الله يرحمه. جزاك الله خير. لا تراي شراب. الحين اعطيك اياها. يا تعوذ من الشيطان. وادعو له بالرحمة. الله يرحمه. الله. بس احنا يعني نقول اذا تبيع نفيدك. لكن يا ابو وليد يقولون انه يسرع سرعة جنونية متهورة، يقولون 200 180، والكلام هذا انا اجيبه لك الحين موثق. اصبر اصبر حساب ما فينا. عطني رقم الشبكة اللي عندك عشان اوريك السرعة المتهورة والجنونية. عطني. ادعو له بالرحمة. الله يرحمه. الله. ادعو له بالرحمة. اخ احزان ان شاء الله. ان شاء الله. حياك الله. حياك الله. احسن الله عزاكم. اجر احسن الله. عظم الله اجركم. الله يجزاك خير يا هلا والله. الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه. جزاك الله خير.